مرحبا مرحبا، رح نسميها سلطة كينوا، ما رح نقول عليها تبولة مشان ما يصير الدم للركب، بس المهم انه هي مثل التبولة مفرومين ناعم. عنا حبة بصل اخضر، براس بندورة، نص حبة خيار بس، 4 ورقات خس، وهون هو السر يلي رح يعطيها طعمة fresh بتطير العقل، تقريبا 3/4 حبة تفاح أخضر مقشرة حصرا، حصرا تفاح أخضر، وتقريبا كاسة شاي كينوا طبختها مع كاسة و3/4 مي، رشة ملح وزيت زيتون، وبنتعامل معاها مثل الرز، وبس تبرد بنضيفها على أي نوع نحن سلطة بدنا إياه. يعني نعناع أخضر، جرستين بقدونس، ورشة ملح وزيت زيتون وليمون على حسب ما انتم بتحبوا. بنحركها كتير كتير منيح وبنقدمها، ولا أحلى ولا أطيب من هيك، وطعمتها كتير fresh وكتير كتير طيبة، مو غريبة أبدا. يعني جربوها وإن شاء الله بتعجبكم. صحة وهنا.